تقاسم، صحة، معرفة، توعية. السلام عليكم. اليوم راح نتكلم عن مرض من أمراض الجهاز الدوري الشائعة، وهذا المرض هو ارتفاع ضغط الدم. والآن راح نتعرف على إيش هو ارتفاع ضغط الدم. هو قوة دفع الدم من خلال الأوعية الدموية، ويصير القلب يعمل بجهد أكبر والأوعية الدموية بضغط أكثر، وهذا اللي يخليها عامل خطر رئيسي لأمراض القلب والسكتة الدماغية ومشاكل خطيرة أخرى. يتحدد مقدار الضغط بكمية الدم اللي يضخها القلب وحجم مقاومة الشرايين لقوة تدفق وجريان الدم. يعتبر ارتفاع ضغط الدم عموما مرض يتطور على مدى سنوات، وعلى الرغم من اللي ذكرناه بالإمكان اكتشاف ارتفاع ضغط الدم في وقت مبكر للسيطرة عليه. وطبعا تحتاج الأنسجة والأعضاء الدم المحمل بالأكسجين عشان يؤدوا عملهم ويبقوا على قيد الحياة. ولما ينبض القلب فإنه يخلق الضغط اللي يدفع الدم من خلال شبكة من الأوعية الدموية على شكل أنبوب، واللي تشمل الشرايين والأوردة والشعيرات الدموية. وهذا الضغط هو نتيجة قوتين. القوة الأولى الضغط الانقباضي، وهي القوة اللي يضخ القلب بها الدم لجميع أنحاء الجسم. القوة الثانية الضغط الانبساطي، وهو ضغط الدم اللي يحدث بين نبضات القلب. ويتم تمثيل هذه القوات عن طريق قراءات ضغط الدم، وهي فئة ضغط الدم المثالي. الانقباضي اللي هو العدد اللي فوق في جهاز قياس الضغط يكون أقل من 120 ملم زئبق، والانبساطي العدد اللي تحت في جهاز قياس الضغط يكون أقل من 80 ملم زئبق. فئة ضغط الدم الطبيعي الانقباضي من 120 إلى 129 ملم زئبق، الانبساطي من 80 إلى 84 ملم زئبق. مرحلة ما قبل ارتفاع الضغط الانقباضي من 130 إلى 139 ملم زئبق، الانبساطي من 85 إلى 89 ملم زئبق. فئة ضغط الدم المرتفع المرحلة الأولى الانقباضي من 140 إلى 159 ملم زئبق، الانبساطي من 90 إلى 99 ملم زئبق. فئة ضغط الدم المرتفع المرحلة الثانية الانقباضي من 160 إلى 179 ملم زئبق، الانبساطي من 100 إلى 109 ملم زئبق. فئة ضغط الدم المرتفع المرحلة الثالثة الانقباضي أعلى من 180 ملم زئبق، الانبساطي أعلى من 110 ملم زئبق. لما يكون ضغط الدم مرتفع جدا لفترة طويلة فإنه يضر بالأوعية الدموية، حيث يبدأ الكوليسترول الضار بالتراكم على جدران الشريان، وهذا يزيد عبء العمل في الدورة الدموية مع تقليل كفاءتها. كثير ناس تتساءل عن سبب ارتفاع ضغط الدم. الطريقة الرئيسة اللي تؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم هي زيادة عبء العمل على القلب والأوعية الدموية، واللي يخليها تعمل بأكبر جهد وأقل كفاءة. وفي سببين لارتفاع ضغط الدم. أولاً سبب غير معروف جوهري أو ابتدائي، وهو الأكثر شيوعاً، حيث يتطور تدريجياً على مدى سنوات عديدة. ثانياً سبب ثانوي مثل بعض مشاكل الكلى أو الهرمونات، مشاكل في الغدة الدرقية، توقف التنفس أثناء النوم، وجود عيب خلقي في الأوعية الدموية منذ الولادة، بعض أنواع الأدوية، تعاطي المخدرات أو الخمور. راح ننتقل الآن إلى أعراض ارتفاع ضغط الدم. معظم المصابين بارتفاع ضغط الدم ما يكون عندهم أي علامات أو أعراض، حتى لو كان مستوى قراءات ضغط الدم عالية الخطورة، بس ممكن يعاني البعض من صداع، ضيق في التنفس، نزيف في الأنف. لكن هذه العلامات والأعراض ليست محددة، وعادة لا تحدث حتى يصل ضغط الدم المرتفع إلى مرحلة خطيرة أو مهددة للحياة. ممكن بعضكم يتساءل عن إيش هو علاج ارتفاع ضغط الدم. علاج ارتفاع ضغط الدم يعتمد بناء على التشخيص، ويتم وضع خطة للعلاج التي تشمل
تغيير في نمط الحياة مثل ممارسة النشاط البدني واتباع نظام غذائي صحي، والأدوية للسيطرة على ارتفاع ضغط الدم. والآن راح ننتقل إلى طرق الوقاية والتحكم في ارتفاع ضغط الدم. ذكرت وزارة الصحة السعودية أن نمط الحياة الصحي من أهم سبل الوقاية والتحكم في مستوى ضغط الدم، حيث يشمل على ممارسة النشاط البدني، المحافظة على وزن صحي، اتباع نظام غذائي صحي، السيطرة على القلق والتوتر، الامتناع عن التدخين وشرب الخمور، والتقليل من تناول الكافيين. أجابت وزارة الصحة السعودية عن بعض المفاهيم الخاطئة عن ارتفاع ضغط الدم، وهي التوقف عن تناول الدواء عند التحكم بقراءات ضغط الدم في المستوى الطبيعي. الحقيقة لا يمكن إيقاف الدواء عند انخفاض الضغط. عدم استخدام الملح فقط يقلل من ارتفاع ضغط الدم. الحقيقة بجانب تناول أدوية الضغط يساعد تقليل كمية الملح على خفض ضغط الدم. وبكذا وصلنا للنهاية. أتمنى تحطوا لايك إذا استفدتم من المعلومات وتشاركوها مع الأشخاص اللي تعرفوهم، تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان تستفيدوا أكثر، ولا تنسوا تتابعوا حسابات تقاسم في مواقع التواصل الاجتماعي.